إذا نختموا الآن هذا الفيكتور غراديون باغ ان اكزومبل. إذا ليكزومبل اللي خدينا هو لا تمبيراتور. هاد لا تمبيراتور اللي ديبون بزد كتساوي بالضبط تي زيرو موان ا فوا زد. هاد ا غنعتبروها واحد لا كونستونت بوزيتيف. إذا هاد لا تمبيراتور تي شنو كتسمى؟ هادي كتسمى شون سكالير. يعني لا تمبيراتور كتشونجا من بوان لبوان دو ليسباس. مزيان. دابا اول حاجه بما ان لا تمبيراتور ان شون سكالير فيمكن لي نحسب الغراديون ديال طي. ديما قلنا ملي كنكتب الفيكتور غراديون هذه اللي كتكون اونتر بارونتيز ستكون شون سكالير. شون سكالير بطبيعه الحال ملي كنقول شون سكالير هي واحد لا فونكسيون اللي كتشونجا من بوان لبوان. لا تمبيراتور سي ان شون سكالير. علاش؟ لان الا خديت واحد البوان هنا ولا بوان هنايا ف طي اللي كاينه في هذا لو بوين ماشي هي طي في هذا لو بوين الى اخره. الوغ دابا عطاوني لا فونكسيون ديالي هي هذه اللي قلنا ان شون سكالير اللي هي طي لا تمبيراتور. دابا غنخرج الغراديون ديال اف. غادي نحاول نخرج لي كوردوني كارتيزيان. بطبيعه الحال الى تفكرتوا هادشي اللي درنا على الغراديون. شنو هو الغراديون ديال اف؟ الا خدمنا بلي كوردوني كارتيزيان شنو كندير؟ كندير ديرون اف سور ديرون اكس اي بلس ديرون دو اف سور ديرون y جي بلس ديرون دو اف سور ديرون زد ك. هادو كيتسماو لي كوردوني كارتيزيان ديال غراديون اف. هادشي اللي غادي ندير دابا انا. غادي نخرج لي كوردوني كارتيزيان ديال غراديون دو تي. الوغ إذا شنو غادي نقول هنايا؟ نكتبو هنايا الغراديون دو تي. الغراديون دو تي. بطبيعة الحال هاد الفيكتور غراديون فعندها ثلاثة ديال لي كوردوني. عندها يعني اوف سول اورتوب ونسوب. شنو هو الاوف سول؟ هو ديرون دو اف سور ديرون دو اكس. يعني ديرون دو تي بلاص اف خصك تكتب تي. ديرون دو تي سور ديرون اكس. الاورتوب هو ديرون دو تي سور ديرون ايكغيك. يعني الانسول ديالها هو ديرون دو تي سور ديرون دو زد. وهادو هما لي ديريفي بارسيال. دابا خصني نحسب هذا شحال كيساوي وهذا شحال كيساوي وهذا شحال كيساوي. دونك نحسبو هذا. ملي كنقول انا ديرون دو تي سور ديرون دو اكس شنو كندير؟ حنا عندنا ثلاثه ديال لي فاريابل اللي هما اكس و ايكغيك و زد. شنو كدير؟ اكس هو الفاريابل كيكون اكس كتعتبرو فاريابل وكتعتبر باللي ايكغيك كونستونت وحتى زد كونستونت. هذا هو المعنى ديال ديرون دو تي سور ديرون دو اكس. حنا غندير هو الديريفي. هذا راه ديريفي كيتسمى ديريفي بارسيال يعني ديريفي بارابور ا اكس. دونك اكس هو الفاريابل و ايكغيك و زد غنعتبرهم دي كونستونت. يلاه الا شفنا طي دو زد هذه هي الطي. واش كاين شي اكس هنا؟ بطبيعه الحال قلنا اكس هو الفاريابل ما كاينينش اكس والو. شنو كاين؟ كاين طي زيرو اللي هي كونستونت. كاينه ا كونستونت والزد كنعتبرو كونستونت. لحقاش انا ملي كنقول ديرون دو تي سور ديرون اكس فشنو قلنا؟ قلنا كنعتبرو ايكغيك كونستونت اصلا ما كايناش هنا ايكغيك وكنعتبرو حتى زد كونستونت. دونك زد كونستونت ا كونستونت تي زيرو كونستونت. يعني هادشي كله ثابته. فشنو كنعرفو شنو هو الديريفي ديال كونستونت؟ دونك سي زيرو. اذا ديرون دو تي سور ديرون اكس غتعطينا زيرو. دابا نحسبو ديرون دو تي سور ديرون ايكغيك. دابا شكون هو الفاريابل؟ الفاريابل هو ايكغيك. واش كاين ايكغيك هنا؟ نو ما كاينش ايكغيك. اذا شنو كاين؟ كاين غير تي زيرو اللي هي كونستونت وكاينه ا كونستونت وحتى زد كونستونت. لحقاش بما ان الفاريابل هو ايكغيك دونك كنقول ايكغيك راه فاريابل راه اصلا ما كاينش هنا. اذا شنو بقات؟ بقات اكس غنعتبرها كونستونت وبقات زد غنعتبرها كونستونت. اذا ايكغيك ما كاينش اكس حتى هو ما كاينش زد كاين ولكن زد كونستونت. اذا زد ثابته و ا ثابته و تي زيرو ثابته. دونك هادشي كله كونستونت. دونك الديريفي غيعطي زد زيرو. بقات لي اخر حاجه ديرون دو تي سور ديرون زد. الوغ زد في هاد الحاله هادي فاريابل يعني زد متغير. اكس غادي نعتبرها كونستونت وحتى ايكغيك غنعتبرها كونستونت. إيكغيك ما كايناش إكس ما كايناش هنا كاين زد. زد ها هو كاين. دابا زد ماشي كونستونت فاريابل. نبداو بالتي زيرو. تي زيرو ثابته. شنو هو الاشتقاق تي زيرو؟ زيرو. مشات. شنو بقات؟ بقات ناقص ا زد. زد راه فاريابل دونك شنو هو الاشتقاق ديال زد؟ واحد. الديريفي ديال زد هو واحد. دونك ناقص ا كتبقى. دونك النتيجه اللي بقات هي موان لحقاش الديريفي ديال زد هو واحد والديريفي ديال تي زيرو هو زد. وهكا كنكون خرجت لي كوردوني ديال الفيكتور غراديون.
يعني لي كوردوني كارتيزيان. يعني يمكن لي نكتبها بهذه الطريقه دابا، نكتب غراديون دو تي. شنو هو الغراديون دو تي؟ شحال هو الاوفسول ديال الغراديون؟ زيرو، دونك زيرو اي. دونك بلا ما تكتبها زيرو اي، بلا ما تكتبها بلس شحال هو الاورتو حتى هو زيرو، زيرو جي الانسوب ناقص ا، دونك موا ا كا. دونك هادو هما لي كوردوني ديال الفيكتور غراديون. دابا غادي نحاولوا نتعرفوا على لي سيرفاس ايكيبوتونسيال. حنا شنو قلنا؟ شنو هي سيرفاس ايكيبوتونسيال؟ هي واحد لا سيرفاس كتكون ياك، بحيث في جميع النقط ديال هاد لا سيرفاس خاص تكون نفس لا فالور ديال اف. مثلا هذه اللي سميتها اف ام عفوا، هذه نسميها ام بريم، هذه نسميها ام بو بريم الى اخره. هذه مثلا ام 3 بريم بحال هكا. الوغ شنو خص تكون؟ خص تكون اف في البوان ام كتساوي اف في البوان ام بريم كتساوي اف في البوان ام دو بريم كتساوي اف في البوان ام 3 بريم، وهكذا في جميع النقط. يعني اف هي نفسها في جميع النقط. دونك في هذه الحاله هذه كتسمى هذه سيرفاس ايكيبوتونسيال ولا سيرفاس دو نيفو. دابا انا شنو بغيت ندير؟ بغيت نخرج لي سيرفاس ايكيبوتونسيال. يعني هاد لا سيرفاس عندها واحد ليكواسيون، بغيت نخرج ليكواسيون ديال لا سيرفاس ايكيبوتونسيال. اذا دابا غادي نحاولوا نتعرفوا على لا سيرفاس ايكيبوتونسيال. شكون هي هاد لا سيرفاس ايكيبوتونسيال؟ اذا قلنا اي نقطه تنتمي لا سيرفاس ايكيبوتونسيال غتكون فيها داك لا فونكسيون اف اللي هي الشون سكالي غتكون كونستونت. بطبيعه الحال لا فونكسيون ديالنا هي طي. اذا طي كيفاش غتكون دايره؟ غتكون كونستونت. شكون هي الطي؟ طي هي طي زيرو موان ا زد تساوي كونستونت. نخرج زد ندير طي زيرو لهيه، دونك موان ا زد. هاد كونستونت انا نسميها مثلا سي، نسميوها سي. دونك غتساوي سي موان طي زيرو. دونك نديرو ا زد، نحيدو الناقص، إلا حيدنا الناقص نقلبو هنا، دونك ترجع طي زيرو موان سي. دونك نخرجو دابا زد، زد هي طي زيرو موان سي سيغ ا. اذا شنو كنلاحظوا؟ تي زيرو كي دايره ثابته، سي ثابته، ا ثابت، يعني هذه كامله سيت اون كونستونت. يعني فينالمون خرجنا بان زد كتساوي كونستونت شنو المعنى ديال هذا الكتاب؟ بمعنى الا كانت النقطه ام او داك لا سيرفاس، انا كنقلب على لا سيرفاس ايكيبوتونسيال. هاد لا سيرفاس ايكيبوتونسيال هي عباره عن مجموعه من النقط. هي مجموعه من النقط. هاد النقط كاملين اللي كاينين في هاد لا سيرفاس كلهم عندهم نفس الزد، باسكو الزد ايت اون كونستونت. يعني الا كانت هاد النقطه الزد ديالها 3، حتى هاد النقطه خصها تكون الزد ديالها 3، هاد النقطه الزد ديالها 3، وهاد النقطه. اذا جميع النقط ديال لا سيرفاس ايكيب بوتونسيال عندهم ميم زد، باسكو الزد ايت اون كونستونت. اذا فين هي لا سيرفاس ايكيب بوتونسيال؟ عندهم نفس الزد. بحال دابا هذا هو لاكس الزد، هو السيلو. اذا فين هي لا سيرفاس ايكيب بوتونسيال؟ هو لو بلون اللي هو المستوى العمودي على هذا هو لاكس او زد. دونك عمودي، خذ اي مستوى، مستوى هو يدي، هذا المستوى عمودي على هاد او زد. اي نقطه تنتمي لهذا لو بلون اللي هو اليد ديالي فعندهم نفس الزد. جميع النقط اللي كاينه في اليد ديالي دابا حاليا عندهم نفس الزد. اذا بما ان الزد خرجت كونستونت، شنو كنستنتج؟ كنستنتج بان لا سيرفاس ايكي بوتونسيال هو واحد لو بلون، هو اي بلون عمودي على لاكس او زد. دابا مثلا هذا عمودي على او زد، دونك هذا لو بلون اللي هو اليد ديالي كيتسمى سيرفاس ايكي بوتونسيال. مكاينش غير هذا لو بلون هذا، كاين هذا لو بلون هذا، هذا لو بلون هذا، هذا لو بلون هذا، راه كاين بزاف ديال لي بلون. اذا شنو غادي نقولوا فينالمون؟ فينالمون غادي نقولوا لي سيرفاس ايكي بوتونسيال. شكون هما لي سيرفاس ايكي بوتونسيال؟ راه كايناش غير وحده، كاين بزاف. دونك لي سيرفاس لي سيرفاس لي سيرفاس ايكيبوتونسيال شكون هما؟ سون دي بلون، هما عبارة عن مستويات. سون دي بلون كي دايرين؟ متعامدين مع او زد. هاد لي بلون اللي متعامدين مع او زد. ملي كنقول متعامدين مع او زد يعني كيوازيو المستوى او اكس ايكغيك. سون دي بلون باراليل، سون دي بلون باراليل او بلون، يعني كيوازيو المستوى او بلون او اكس ايكغيك. ملي كنقول كيوازيو المستوى او اكس ايكغيك يعني عموديين على لاكس او زد. اذا اي مستوى
اي مستوى عمودي على لاكس او زد سي اون سيرفاس ايكيبوتونسيال. دونك كاين مثلا هذا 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 الى اخره. دونك هادو هما لي سيرفاس ايكيبوتونسيال. دابا تخيل معايا مزيان، غادي ناخذ واحد لو بلون هذا اللي غادي نرسمو. هذا راه سي ان بلون، غير كيبان لك بحال مستقيم، هذا راه مستوى بحال اليد ديالك صافي، غير انا رسمته. هذا نسميه لو بلون بي 1. هاد لو بلون بي 1 كي داير مع لاكس او زد عمودي. بما ان هاد لو بلون بي 1 عمودي على او زد، الوغ هاد لو بلون بي 1 راه سي اون سيرفاس، باش نسميها سيرفاس ايكيبوتونسيال. يعني جميع النقط اللي كاينه في هاد لو بلون، فلا طومبيراتور هي نفسها. لا طومبيراتور اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هنا، هي اللي كاينه هنا في جميع النقط. غناخذ مثلا واحد لو بلون واحد اخر، هذا نسميه البلون بي 2، حتى هو سيت اون سيرفاس ايكيبوتونسيال. علاش؟ لانه عمودي على اوس. هذا لو بلون هذا ليكواسيون ديالو هو زد 1. يعني جميع النقط اللي كاينين هنايا عندهم نفس الزد اللي هو زد 1، وجميع النقط اللي كاينين في البلون بي 2 عندهم نفس الزد، غنسميه زد 2. دابا الا لاحظتوا معايا مزيان، زد 1 راه اكبر من زد 2. حنا شنو كنعرفوا على الفيكتور غراديون؟ الفيكتور غراديون عموديه اورتوغونال مع لا سيرفاس ايكيبوتونسيال. بحال دابا خديت هاد لو بوين هادي، وبغيت نرسم انا الفيكتور غراديون في هاد لو بوين، شنو كنعرف بان الفيكتور غراديون في هاد لو بوين عمودي على لا سيرفاس ايكيبوتونسيال اللي دايزه من هاد لو بوين. فين هي لا سيرفاس ايكيبوتونسيال اللي دايزه من هاد لو بوين؟ هو لو بلون بي 1. اذا الفيكتور غراديون غتكون عموديه على البلون بي 1. دونك العموديه ممكن تكون الفيكتور غراديون كتشوف لتحت، ممكن تشوف الفوق. صافي، نفس الشيء هنايا. الا خدينا لو بلون بي 2 وخديت واحد النقيطه من لو بلون، مثلا هاد النقيطه هادي، بغيت نشوف الفيكتور غراديو هنا. الفيكتور غراديو عموديه على بي 2، لحقاش بي 2 سي اون سيرفاس ايكيبوتونسيال، بمعنى الفيكتور غراديو تكون اللي كتشوف الفوق اللي كتشوف لتحت. انا بغيت نشوف هاد الفيكتور غراديو واش كتشوف الفوق واش كتشوف لتحت. دونك اش من خاصيه غادي نستخدمو الخاصيه الثالثه. شنو كتقول بان لا سيرفاس ولا الفيكتور غراديون ديما كتكون اورينتي فين؟ في لو سونس كرواسون ديال لا فونكسيون. شكون هي لا فونكسيون ديالنا؟ هي تي، اللي هي الشون سكالير. واخا دابا شوف معايا مزيان، خدينا بي 1 و بي 2 مزيان. بي 1 شنو عندهم؟ جميع النقط اللي كاينين في بي 1 عندهم نفس الزد هو الزد 1، وجميع النقط اللي كاينين في بي 2 عندهم نفس الزد اللي هو الزد 2. شنو كنلاحظوا بلي الزد 1 كبر من الزد 2. مزيان، امبليك عندي الزد هنا، الزد مسبوق بناقص ا، غادي نضرب في ناقص ا، ا موجب مع هاد الناقص سالب. دونك الا ضربنا في عدد سالب غادي تقلب الرمز. دونك ناقص ا زد 1 غترجع صغار من ناقص ا زد 2. وغادي نزيد تي 0. تي 0 واحد العدد موجب، دونك كونستونط، غادي نزيد تي 0 هنا. دونك شنو غترجع؟ تي 0 موان ا زد. دابا نواصلو، دونك امبليك نزيدو دابا تي 0. دونك تي 0 موان ا زد 1 صغار من تي 0 موان ا زد 2. بطبيعة الحال تي 0 موان ا زد 1 كتمثل هي لا طومبيراتور بالنسبة لزد 1. دونك لا طومبيراتور زد 1 صغار لا طومبيراتور بالنسبة لزد 2. ملي كنقول زد 1 هي يعني لا طومبيراتور في النقط اللي عندهم الأنسوب ديالهم هو زد 1، هما هادو. جميع النقط اللي كاينين في البلون بي 1، أي نقطة خدها هنايا فالأنسوب ديالها هو زد 1. وملي كنقول تي زد 2 هما النقط اللي كاينين في البلون بي 2. اذا شنو كنلاحظوا؟ بمعنى لا طومبيراتور في البلون بي 2 هذا خاصين بالبلون بي 2، وهذا ديال البلون بي 1. يعني جميع النقط بي 2 عندهم الزد 2، جميع النقط ديال بي 1 عندهم الزد 1. بمعنى لا طومبيراتور اللي كاينه في لو بلون بي 2 كبر من لا طومبيراتور اللي كاينه في بي 1. دونك لا طومبيراتور هنايا كبر من لا طومبيراتور هنا. بمعنى الا جينا نازلين لا طومبيراتور كتكبر. اذا انا شنو كنعرف الفيكتور غراديون. دونك حنا كنا قبيله راسمين هكا بجوج، قلنا الفيكتور غراديون انا ما عرفتش واش كتشوف الفوق ولا كتشوف لتحت ياك. ولكن بما ان شنو كنعرفوا بان الفيكتور غراديون ديما كتشوف ولا اورينتي في لو سونس كرواسون ديال لا فونكسيون. دونك لا فونكسيون ديالنا هي تي، فين هو لو سونس كرواسون؟ هو للاسفل. علاش؟ لان الا نزلنا للاسفل لا طومبيراتور كتكبر. هادشي اللي لاحظنا بان لا طومبيراتور في البلون بي 2 كبر من لا طومبيراتور اللي كاينه في البلون بي 1. بمعنى الفيكتور غراديون خصها تكون لتحت، بمعنى هذا خصو يمسح. دونك الفيكتور غراديون هي عموديه على لا سيرفاس ايكيبوتونسيال، وفين كتشوف الاسفل. علاش؟ لان لا طومبيراتور تحت كتزيد. اذا هكا كنكونوا ختمنا هذا الفيديو.
اذا نتمنى تكونوا استفدتوا من الفيكتور غاديون، نتمنى تكونوا استفدتوا ايضا من هذا المثال هذا. بطبيعه الحال فيكتور غاديو فهي مهمه بزاف في هذا الكور ديال الميكانيك دو بون، مازال غادي نحتاجوها، هادشي درناها في لي زوتي ماتيماتيك. اذا ان شاء الله نتلاقاو مع فيديو اخر والى اللقاء.